السلام عليكم البنات، كي راكم؟ غاية لاباس الحمد لله. معكم espace ميرا في فيديو جديد. اليوم جبت لكم الكادويات اللي جابوهم لي وجابوهم راجلي في العرس. كاين اللي راني دستهم من رمضان، وكاين اللي زوقتهم، وكاين اللي راني مانيش نستعملهم. نبداو بسم الله. جابوا لي هادو ثلاثة. هذه جاية كالغرفيه كبيرة، تنجمي تحطي فيها une soupe ولا ما عرفت، كي ال soupière بلا بلا. جابوا لي هادو الطباسه اللي عجبوني بزاف، ثقال، عجبوني بزاف. هادو déjà راني نستعملهم وغادي نستعملهم تاني في رمضان. ثقال بزاف، مش كيما هادوك اللي يتباعوا. voilà. وجابوا لي هادو les coupes، هادو les coupes ديروا فيهم la crème dessert، كاين شابين بزاف، راني ندير فيهم انا la crème دروك. وهذا ال ovale، la couleur تاعها عجبتني، تاع صيف. وجابوا لي هذا service تاع الماء. voilà، هذا مانيش نستعمله parce que عندي الكيسان، راني مخلياته تساته. وجابوا لي هذا voilà، هادو des assiettes صغار تاع كوكاو pistache، شابين، déjà راني نستعملهم، ندير فيهم كوكاو ولا وما في رمضان تاني نسحقهم للسهره. اما جايين شابين، مين تشوفوهم هكا ما يعجبوكمش، بصح مين تستعملوهم يعطوا الطبعة شابه للطابله. جابوا لي هذا ال service تاع القهوة، قهوة حليب. Les cookies شباب. هذا غادي في العيد نجبده، déjà راني جابده واحد، شوف نوريه لكم. هذا غادي في العيد نجبده، les cookies شباب. وجابوا لي هادو الكيسان، جابتهم لي اختي، قالت لي واحد ليك واحد للزوج تاعك، نشربوا فيهم قهوة تاع صباح. ها فيهم déjà فيهم مصورين فيهم قهوة. جابوا لي هذا اللي عجبني، les couleurs، انا يعجبوني هادو les couleurs، نبغي les couleurs هكا اللي هكا ناصعين هكا. جايين شوفوا، جايين ثلاثة، زوج صغار وهذه كبيرة. هذه مداري ندير فيها ال maïs الفوشار، و même راني مزوقتهم ديكور، عجبوني les couleurs. وجابوا لي هاد ال soupière، هذا هذه ال soupière نوريها لكم. هذه ال soupière normalement فيها، هاي تشوفوا، هاي هذه ال soupière. انا نموت على المواعين البيضين، يجوني نقيين يجوني. هذه soupière هاك شابه بها بالغرافي تاعها، فيها ست غرافي، الغرافي ما كبار كبار ما صغار صغار، moyen. هذا ماما جابت لي هادو les deux cadres. voilà. وهذه عزوجتي جابتها لي، عجبتني، شافتني نشوف فيها عطاتها لي، كريسيتها في جاية artisanat شابه. وجابوا لي تاني، قراو شوفوا نوري لكم، deux cadres تاع قران وساعة. ها ولا كادغ تاع قران راني دايرته في ال coin، وها ولا الكادغ الزاوج تاني راني دايرته في الدخلة تاع الباب، فيه آية الكرسي. وساعة هادو السوايع اللي راهم دايرين حاله، راني معلقتها، راني ملصقتها plutôt في الحيط، شابه بزاف عجبتني. بصح مانيش عارفه ملي تكملي الكريه est-ce que نقلعها ولا كي ندير لها، لا تعرفوا كيفاش تقلع قولوا لي في les commentaires، parce que تغيض كنت قاعد هكا ولا نبغي نبدل لها بلاصة. وجابوا لي ثاني هذا ال service اللي شباب بزاف، ها هو هذا شباب، doré بال argent. ما على باليش لا هذا نديره في العيد ولا هذا. شوفوا نتوما عطوني رايكم، قولوا لي وين هو اللي شباب على خوه باش نخليه. للعيد ان شاء الله. لا عجبكم الفيديو ديروا j'aime، ديروا abonner، ديروا commentaire. هادو هما الكادويات اللي لحقوني، عجبوني بزاف. بارك الله فيكم. نقول لهم بارك الله فيكم اللي جابوا لي الكادويات، وان شاء الله نردهم لهم في الخير ان شاء الله. الله يدومها محبة ان شاء الله. واللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين. ولا عجبكم الفيديو ديروا j'aime، ديروا abonner، ديروا commentaire، وديروا la cloche باش يوصلكم جديد تاع espace ميرا. وسلام.